السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صلاح عباس. إن شاء الله هنتكلم النهاردة عن كيفية تسجيل الشاشة أو كيفية شاشة الموبايل. طبعا كيفية تسجيل شاشة الموبايل، وكمان كيفية إضافة مؤثرات صوتية للفيديو. تمام. طبعا ده شكل الموبايل العادي. عندنا هنا متجر بلاي أو جوجل بلاي. يعني هندخل على جوجل بلاي، هنكتب مسجل الشاشة. مسجل الشاشة. طبعا هيظهر لنا فيديوهات كتير، احنا يهمنا تاني فيديو. هيظهر لنا تطبيقات كتير، احنا يهمنا تاني تطبيق موجود اللي هو اسمه مسجل الشاشة. تسجيل الشاشة فيديو مع الصوت، هنضغط عليه. طبعا انا مثبت اصلا البرنامج عندي. فانت بعد ما تضغط عليه هتختار كلمة تثبيت، وبعد كده هنضغط على كلمة فتح البرنامج. هيفتح معانا البرنامج دلوقتي. تمام. ده شكل البرنامج لما فتح معايا. طبعا دي فيديوهات انا كنت عدلت فيها قبل كده، فعشان كده هي ظهرالي. لكن انت وانت بتستخدم البرنامج اول مره هيظهر لك ان مفيش فيديوهات. طبعا موجود عندنا تحت على اليمين في علامه الترس اللي هي علامه الضبط يعني، وموجود برضو علامه القلم. هندخل على علامه القلم، هنلاقي موجود عندنا الشاشه دي: تحرير الصورة، تحرير الفيديو. طبعا تحرير الصورة يعني لو انت حابب تضيف على صورة لوجو مثلا، او حابب تكتب عليها نص ايا كان، او حابب تعمل لها مثلا فلتر او ايا كان. والفيديو برضو تحرير الفيديو نفس الحكاية. عندنا برضو دمج الفيديوهات والصور، هندخل على دمج الفيديو والصور. هنا متاح معانا اللي احنا ندمج اكتر من فيديو مع بعض. انا مثلا معايا مقطعين فيديو، تمام، عايز اخد الاتنين مع بعض. اخترت الاتنين وهدوس على السهم البرتقاني اللي موجود على اليمين ده. كده الفيديوهين بقوا ملزوقين في بعض، لكن انا عايز بس فيديو واحد دلوقتي. هنضيف له مؤثر صوتي، هنضيف له خلفية موسيقية. تمام. انا طبعا اخترت الفيديو ده. تمام. هنضغط على السهم البرتقاني اللي هو تحت على اليمين. دخل معايا جوه على على صفحة تحرير الفيديو او ضبط الفيديو. تمام. طبعا موجود معايا اكتر من حاجة تحت. موجود معايا تقصير، يعني تقصير الفيديو لو انا عايز اقص شوية من الفيديو سواء من بدايته او من نهايته. معايا سرعة لو انا عايز اخلي الفيديو يشتغل بشكل سريع او يشتغل بشكل بطيء. معايا موسيقى، وطبعا دي لإضافة أي مؤثر صوتي أو موسيقى من اللي موجودة عندي على الموبايل. ومعايا نص لو أنا عايز أضيف نص أيا كان نوعه، اللي أنا أكتب يعني على الفيديو أو أيا كان. طبعا في أكتر من طريقة لإضافة النص، أكتر من شكل للنصوص. وفي طبعا النسبة اللي هي لو أنا عايز أخلي مساحة الفيديو مناسبة للانستجرام مثلا، أو مناسبة للفيسبوك، أو مناسبة ليوتيوب مثلا، أو أيا كان. لكن أنا في الفيديو ده أنا عايز النسبة تكون الأصلية. تمام. طبعا ده عندنا الشاشة الأصلية. هنضغط على كلمة موسيقى، ده اللي يهمنا النهاردة عشان نضيف خلفية موسيقية أو مؤثرات صوتية للفيديو. نضغط على كلمة موسيقى. بيظهر لي الشكل ده. طبعا لو انا الفيديو بتاعي فيه صوت، هو جايب لي مستوى الصوت الاصلي مكتوب على الشمال تحت مستوى الصوت الاصلي. يعني الصوت اللي موجود في الفيديو الاصلي انا عايزه يكون 100% عالي ولا عايز اوطيه شوية. دي انا بقدر اتحكم فيها. تمام. لكن احنا طبعا هنسيب صوت الفيديو الاصلي 100% عادي خالص. تمام. بعد كده بنضغط على تحت خالص مكتوب اضغط لاضافة موسيقى. بنضغط على كلمة اضغط لاضافة موسيقى. تمام. المفروض كل الموسيقى او كل الاغاني او كل الاناشيد او كل القران اللي موجود عندي في الجهاز بيظهر لي بالشكل ده. طبعا انا دول بس الموسيقى اللي موجوده عندي في الجهاز. انا طبعا هختار اخر واحده تحت لان دي الموسيقى الوحيده اللي موجوده عندي. ممكن نسمعها مع بعض. تمام. احنا بنضغط على علامه بنضغط على علامه المثلث اللي على الشمال عشان نشغل صوت الموسيقى. طبعا ده ايه؟ ده صوت الموسيقى. عندنا برضو علامة الزائد على اليمين، بنضغط عليها عشان نضيف الموسيقى للفيديو. ضغطنا على ضغطنا على علامة الزائد عشان نضيف الموسيقى. طبعا وجايب لي هنا آه لا، ثانية كده. هنرجع تاني زي ما كنا. تمام. وجاي طبعا لو انا عايز اوطي صوت الموسيقى شوية بحيث ان هي ما تكونش اعلى من صوت الفيديو، عندي تحت خالص على اليمين، تحت خالص على اليمين في اللي هي العلامة دي موجودة، بضغط عليها. تمام. دي عشان اوطي صوت الفيديو او اعليه. تمام. لو متابعين معايا انا كده وطيت صوت الموسيقى على الاخر،
وممكن طبعا لو عايز اعليها بعليها برضو من نفس المكان اللي هو تحت خالص على اليمين، وبعليها وبعلي الموسيقى من هنا. تمام. آه بعد كده طبعا لو خلاص انا المؤثر الصوتي بتاعي بقى مناسب زي ما انا عايزه، بضغط على علامة صح. تمام. وبعد كده بضغط على علامة صح كمان مرة. تمام. وكده الموسيقى اتحفظت معانا. طبعا في مشكلة دلوقتي موجودة، وهي لوجو البرنامج اللي موجود في نص الشاشة على اليمين، موجود على اليمين في نص الشاشة. اللوجو بتاع البرنامج موجود، انا عايز امسحه لان مش عايز البرنامج بتاعي يكون موجود فيه لوجو تاني. في علامة اكس صغيرة جدا موجودة جنب ال في علامة اكس صغيرة جدا موجودة اهي، بنضغط عليها. تمام. على علامة الاكس هيجيب لي الشاشة دي إزالة الإعلانات والعلامة المائية، إزالة نهائية أو إزالة حرة. إزالة نهائية دي المفروض أنت بتشتريها بفلوس تقريبا ب40 ليرة، يعني تقريبا ممكن نقول 8 دولار مثلا. وفي إزالة الحرة اللي هي مجانا. احنا طبعا هنختار إزالة الحرة. لما بضغط عليها بيجيب لي إعلان، لازم أشوف الإعلان ده مقابل اللي هو بيشيل اللوجو. بضغط على كلمة إزالة الحرة، هيشتغل معايا الإعلان تقريبا 30 ثانية أو 20 ثانية. بعد ما الاعلان بيخلص بضغط على الاكس اللي فوق على اليمين، بضغط عليه عشان اطلع. بلاقي ده شكل الفيديو بتاعي. تمام. طبعا انا كده الفيديو بتاعي جهزته وحطيت فيه خلفية موسيقية. تمام. طبعا انا مخلي صوت الخلفية الموسيقية واطي شوية زي ما انتم سامعين كده. تمام. بعد كده بنضغط على كلمة حفظ الموجودة فوق على اليمين، حفظ. الفيديو بحمل معايا. بنطلع من الاعلان، الفيديو بحمل معايا بشكل طبيعي، وبلاقيه بعد كده في الفيديوهات اللي موجودة في الموبايل بشكل عادي. اتمنى لو حد استفاد من الفيديو ما ينساش يعمل مشاركة ومتابعة وتفعيل جرس القناة. ان شاء الله في الفترة الجاية هننزل فيديوهات عن إدارة السوشيال ميديا، وعن الإعلانات الممولة في الفيسبوك وانستجرام، وحتى في وكمان في جوجل ادز. فياريت الناس ما تنساش تشترك في القناة.